السلام عليكم، معكم بن حلمي عبد الرحمن، انجينير en réseau et télécommunication université de Mascara. اليوم راح نديرو un TP du module TP réseau haut débit. Le TP connexion du routeur au modem DSL avec les configurations ISP et simulation d'un accès internet. باش معناتها الهضرة معناتها اليوم ان شاء الله يا ربي راح نديرو حاجة كامل نعرفوها، كيفاش يجينا لاكسي انترنت للدار. بون نهضر على الكود اللي عندهم باغ اكزومبل كونيكسيون ADSL كامل في الدار عندنا موديم نورمالمون كامل عندنا موديم. هاد الموديم شتا فيه ان بور نبلاصو فيه RJ11 اللي هو لا لين تيليفونيك تاعنا، وفيه كاين اللي فيه وكاين مفيهمش دي بور RJ45. هاد لي بور يلعبو لو رول دان سويتش سامبل، وهو اون ميم طون هداك الموديم ان روتر مع جماعة فيه ان سويتش ان موديم DSL اللي هو في ديك اللين تليفونيك، وهو اون ميم طون ثاني ان روتر. هذا هو لو كوتي كليون اللي عندنا حنا في السيمولاسيون تاعنا. اش راح نديرو؟ راح كل رول نديرو وحده. لو كوتي سويتش نديرو وحده، لو كوتي روتر نديرو وحده، لو كوتي موديم DSL نديرو وحده. هذا هنايا الموديم DSL اللي تليفونيك راح كونيكتي ا ان كلاود. ان كلاود معناتها ان انسومبل دي نور كونيكتي اونتر او. معناتها نقولو شحال بليزيور ايكيبمون غنكونيكتي مع بعضهم بعض. حنا في الكلاود تاعنا راه ندير امتي. شنو دايرين فيه؟ كون نجي نشوفو هنا في الكلاود عندنا امتي معناتها خاوية، فيها موديول ان ام اللي فيه انترفاس RJ11 لا لين تيليفونيك اللي غادي تكونيكت من DSL مع لو كلاود. ومن الكلاود ثاني غادي نديرو ان بور ايثرنت اللي بيه غادي نكونيكتو مع لو روتر ESP. شنو معناتها انترنت سيرفيس بروفايدر ولا فورنيسور داكسي انترنت FAI. هو باغ اكزومبل كيما حنا في الجيري من لي فورنيسور داكسي انترنت اللي عندنا هو الجيري تيليكوم. الجيري تيليكوم اللي يعطينا لاكسي انترنت. كيفاش يعطينا لاكسي انترنت؟ يعطينا باغ اكزومبل هنا ان كليون، انا ان سير كليون باغي يدير لاكسي باش يروح كونيكتي دي سيت، باغ اكزومبل دي سيت ويب. اش راح يدير؟ الفورنيسور داكسي انترنت لو روتر تاع الفورنيسور داكسي انترنت راح يعطينا اون ادريس بوبليك، ادريس اي بي بوبليك. الادريس اي بي بوبليك اللي تعطي بيرميسيون لو كليون باش اكسيدي للريزو اكسترن. بون كاين اون ديفيرونس بين ادريس اي بي بريفي ادريس اي بي بوبليك. لي ادريس اي بي بريفي هما اللي يكونوا باغ اكزومبل في لي ريزو لوكو، في ان ريزو لوكال تكون فيها الادريس اي بي بريفي. باش يخرج من ريزو لوكال يكونيكتي مع ريزو اكسترن يحتاج ان ادريس اي بي بوبليك. الادريس اي بي بوبليك شكون نعطيه هنا؟ يعطينا الفورنيسور داكسي انترنت اللي هو اي اس بي تاعنا. بون حنا غادي هذا هنايا التوبولوجي فينال تاع البروجي تاعنا، تاع لو تي بي تاعنا. اش راح تكون؟ راح يكون عندنا ان اكسي اون سيمولاسيون دان ناكسي انترنت، من ان بي سي نقدر ناكسيدو لان سيت ويب، لان سيرفر ويب. هادي اش راح تكون الريزلتا رايح من ان بي سي من من النافيغاتور دان بي سي نقدرو ناكسيدو ان سيت. بون ندير ان اكزومبل دو سيت دو لونيفرسيتي دو ماسكارا. نقدرو نديرو ان اوتر اكزومبل حنا بويسكو هذا ان تي بي دو لونيفرسيتي راح درنا في الاكزومبل تاعنا لو سيت دو لونيفرسيتي دو ماسكارا. كتبنا URL. بون كاين دو سيرفر هنا راكم تشوفو فيهم، كاين ان سيرفر DNS وسيرفر ويب HTTP. السيرفر ويب HTTP هو اللي فيه لي باج ويب تاع السيت دو لونيفرسيتي دو ماسكارا. والسيرفر DNS اش يدير؟ هو اللي يدير لا كيما نقولو لا كونفيرسيون، يكونفيرتي URL. هذا انا نكتب له النون دو دومين تاعنا، يكونفيرتي لادريس اي بي دو سيرفر ويب تاعنا. بون هو راكم تشوفو
سي بون طلعت. دي فوا يطول عليها خاطر راح لو بيسي كونتاكتي قبل لو سيرفر دي ان اس ويدي منها لادريس اي بي، من بعد ديك لادريس اي بي يقدر يكونيكتي مع لو سيرفر ويب اتش تي بي تاعنا. بون هذا بور لو مومون، هذا هو لو تي بي تاعنا كيفاش نديرو لاكسي انترنت من ان بي سي كليون، ونديرو لا كونفيغوراسيون دو روتر كليون اللي راهو مع المودم دي اس ال، ونديرو كونفيغوراسيون دو روتر اي اس بي تاع الفورنيسور داكسي. لو روتر دو فورنيسور داكسي راح نكونفيغورو فيه دو شوز، نكونفيغورو فيه دي اتش سي بي. دي اتش سي بي هو البروتوكول اللي يمد الكونفيغوراسيون دي فاسون ديناميك لي كليون اون جينيرال ولا لي ماشين كيما نقولو، واللي راح يمد باغ اكزومبل كيما نقولو لي زادريس اي بي بوبليك للكليون تاعنا. بون راح نبدو ايطاب بار ايطاب. نبدو بالبروميير ايطاب، نديرو ان نوفو بروجي. بون نحطو قبل لي زيكيبمون تاعنا في الكوتي كليون كاين دو بيسي. راح نعاودو نسموهم هنايا قبل ما نبدو في الكونفيغوراسيون. بيسي 2 بيسي فوقهم تلقى شرائح يقول ان سويتش دو تيب 2960 هو هنا سويتش كليون. فوقه راح يكون روتر دو تيب 1841 روتر كليون. فوقه راح يكون ان مودم دي اس ال، بون مودم دي اس ال نلقاوه هنا في الوان ايميلاسيون 1 صح. هذا لو مودم دي اس ال راح يكون ان كلاود بي تي امبتي. كلاود هنا في الكوتي اي اس بي سيمولاسيون اي اس بي كلاود بي تي امبتي. شو قلنا راح يكون في دو موديل دي انترفاس تليفونك ار جي 11، موديل دي انترفاس انترنت، موديل انترفاس ار جي 11 تاع الكابل تليفونيك باش نكابلوه اونتر المودم دي اس ال و لو كلاود، والانترفاس انترنت باش نكابلو اونتر لو كلاود اي روتر اي اس بي. كلاود اي اس بي دروك ندوزو لو روتر اي اس بي. لو موديل تاعه 2811 روتر اي اس بي. صح. دروك نبلاصو فيهم لو موديل، نحلو الكلاود تاعنا، نطفوه كان البوطون تاع اون اوف نطفوه، نزيدو لو موديل ان ام اللي فيه ار جي 11 كونيكتور، ونديرو لو دوزيام موديل دو لانترفاس انترنت ار جي 45 ان ام 1 سي اف 1. ونعاودو نشعلو الكلاود تاعنا، نروحو نديرو لا ميم شوز مش لا ميم شوز، نديرو لو موديل الروتر اي اس بي تاعنا. لو موديل ديال سويتش يسموه او اس دبليو ان اس دبليو 161. نشعلو لو روتر ومن لو روتر بون هذا الموديل سويتش اللي بيه غادي نكابلو فيه لي سيرفر. لو كوتي سيرفر عندنا دو سيرفر، قلنا سيرفر دي ان اس سيرفر ويب اتش تي تي بي. بعد غادي نديطايو بيان هادو لي سيرفر كيفاش يفونكسيونو ايطاب بار ايطاب. سيرفر دي ان اس سيرفر اتش تي تي بي. اوكي
عطينا tous les équipements utilisés. ندوب la première partie câblage et configuration du côté client ISP. ندوب le câblage PC1. Bon, puisque les équipements sont différents, غادي نديرو tous les câbles droits à part câble téléphonique اللي راح يكون entre le modem DSL و le cloud. شوفنا قلنا le PC1 بالfast Ethernet 0 fast Ethernet 0.5 وغادي expliquer على خلينا 0.5 نعاودو نديرو من PC2 fast Ethernet 0 fast Ethernet 0.10 صح. دروك ندوزو من الكوتي سويتش كليون روتر كليون يعني ان كابل 3 من فاست اثرنت 01 فاست اثرنت 01 اوكي. باقي دروك من الكوتي روتر كليون مودم دي اس ال ثاني كابل 3 00 le port 1. Bon, هنا غادي يتبدل شويه لو كابلاج من كوتي مودم دي اس ال لو كلاود غادي نديرو ان كابل تليفونيك فون نديرو من البور 0 للمودم 4 ومن الكلاود اي اس بي دروتا اي اس بي راح نديروه كابل ايثرنت 3 الفاصل ايثرنت 9 فاست ايثرنت 00 اوكي. pour le moment هذه اللي ندير بها le côté client ISP. Double la première question. Configuration des PC. Bon, on a les PC. Le PC 1. La configuration de 1. 72.16.5.10. Le masque راح يكون سلاش 24 كي ندير سلاش 24 255 0. le gateway راح تكون point 1 bien sûr. le serveur DNS 8.8. bon غادي نكسبليكو بيان علاش درنا 8.8.8 كي نوصلو ان شاء الله للكوتي تاع لي سيرفر نديرو ايطاب بار ايطاب. au principe c'est bon. configuration تاع البيسي الاول مع البيسي لو دوزيام بيسي هذا اللي سو ريزو 10 سلاش 24 155 كنجي تماركو جماعة راه دايرين شاك بيسي من هادو لي دو بيسي راه في ان سو ريزو وحده. اش معناتها رانا راح نديرو دو فيلان بيسي 1 راح يكون في الفيلان 5 و بيسي 2 راح يكون في الفيلان 10. عرفت دروك على ديفيرون على درنا بلاصينا هاد الاخر في هاد لو بيسي 1 بلاصينا مع الفاس اثرنت سلاش 5 معناتها بلي هذا هنا او تاع الفيلان 5 و بيسي 2 عندنا في الفاس اثرنت 0 سلاش 10 معناتها هذا تاع الفيلان 10. غادي نخدمو لي فيلان غادي نديرو لا كونفيغوراسيون دي فيلان كملنا مع لي هاب. وعند دوزيام كاسيون اش قالك configuration du switch. La configuration du switch alors une configuration interface du switch client switch router interface اللي راهي من switch client le switch le router client pardon. الحاجة الأولى نديرو enable config t باش ندخل الconfig terminal. l'interface là راهي بين le switch client router client هي l'interface fast ethernet 0/1 0/1
سلاش ان. هنا راح نديروها هذا لو بور فاس ايثرنت 0 سلاش ان راح يكون لو مود تاعه ترانك. واش عملتها لو مود ترانك؟ عندنا دو فيلان. بون حنا قبل كي كنا نديرو باغ اكزومبل ان لان مع ان لان نديرو اون كونيكسيون بيناتهم. هذيك الكونيكسيون كل واحد منهم كل باغ اكزومبل سويتش يروح ان بور للروتر والدوزيام سويتش يروح ان اوتر بور ديفيرون. بصح هنا لي دو فيلان راح يبقى ان سيل بور. هذا هنا لو مود كي يكون ان سيل بور يفوت دو ديفيرون لان. هذا هنايا راح يكون لو مود تاع هذا لو بور مود ترانك. switch port mode exit. Ça configurer la configuration de l'interface switch client routeur client. باقي نديرو création des VLAN. VLAN قلنا كان دي VLAN. VLAN numéro 5 et VLAN numéro 10. configuration نكريو le VLAN 5. le nom de VLAN name espace client majuscule client 1 majuscule exit. نزيدو VLAN 10 VLAN 10 name client 2 exit. هنا اش درنا؟ صنعنا لي دو VLAN. لي VLAN شمعتها كوم سي صنعنا دو سويتش ديفيرون. كل واحد منهم لو كي صنعناهم مخاويين. دروك غادي نبداو نبلاصو فيهم لي بيسي، نبلاصو فيهم لي زانترفاس اللي كنا ديجا نبلاصيهم. صافي درنا كرينا دو فيلان. راهم دو فيلان راهم فيد ماهم مقابلين معاهم والو. نديرو لي ريلاسيون فيلان افيك لي بور فيزيك. راح نديرو فيد اف. دوك نديرو كونفيغوراسيون دي بور فيزيك. F0/5 switch port. هذا المود تاعها راح يكون مود access. بون هنا مود access زعما مود access نورمال كوم سي ان سويتش. هذا البور راح يكون المود تاعه access نورمال. access لواش استبدل access VLAN 5 exit. سي بون درنا لو بور فاست ايثرنت 0/5. درنا لو مود تاعه مود access لواش SW access للفيلان 5 و exit. غادي نديرو لا ميم شوز تاع الدوزيام بور تاع بي سي 2 اللي هو فاست ايثرنت 0/10 F 0/10 مود access SW access exit. صح c'est bon. En principe de la relation شادرنا نديرو جونغ كوم سي كابلينا هادو لي بيسي مع لي فيلان كيما نقولو لي سويتش فيرتوال كيما حنا درناهم. صايب اون برينسيپ حنا كملنا مع الكونفيغوراسيون دي فيلان في لي سويتش. دونك نروحو الكونفيغوراسيون دو روتر. في لا كونفيغوراسيون دو روتر enable config. بون هنا راح نديرو هاد التخوا لين هادو شي نديرو هادو اوبسيونيل ماشي اسونسيال في الكونفيغوراسيون تاعنا. هادو غير غادي منا مع الكونفيغ كي نقولو كونفيغورون غادي يولي الروتر تاعنا يطلع لنا دي ميساج. هادو لي ميساج يسموهم سيسلوغ. هادو هنا كوم سي كيما نقولو كوم سي دي نوتيفيكاسيون على لي شونجمون لي يصرا في لي ريزو تاعنا. باغ اكزومبل ان بي سي ديكونيكتي المادرس اي بي تبدلت ولا حاجه كما كيافيشيها لنا هنايا. حنا هذا دول اللي غادي نديروه غادي نكتبهم دروك هذا اوبسيونيل باش ما يوليوش يطلعوا لنا دي سيسلوغ دي زونجسترمون durant la configuration. line con 0 login 5 exit. هذو قلنا اوبسيونيل. دونك غادي نبداو في لا كونفيغوراسيون تاعنا. هذه الكونفيغوراسيون ديال الكونفيغوراسيون روتر كليون اي اس بي. هذا هنا لو بور. هذه هنايا الانترفاس اللي نديرو ندير نورمال انترفاس int 0/0. اش نديرو فيها؟
نعطيوها une adresse IP هاد l'adresse IP ملي غادي تجي من DHCP. DHCP هو البروتوكول اللي يمدلنا une configuration d'une façon dynamique. هاد الكونفيغوراسيون فيها une adresse IP, un masque sous réseau, une passerelle ou même une adresse DNS لا ماشين تاعنا. هاد غادي تجي من عند ESP راوتر ولا لو روتر ESP ولا غادي نكونفيغوريو له DHCP كيفاش عطينا une adresse IP publique للكليون تاعنا. بون حنا اش غادي هنا نكونفيغوريو IP adresse نسموها DHCP. زعما الادريس هادي غادي تجي من عند DHCP. نشعلو البورت تاعنا نو شات داون و اكزيت كل ما سي بون. دونك باقي ليطاب لي موراها. اش قالك كونفيغوراسيون روتر كليون سويتش كليون. اش غادي نديرو كونفيغوراسيون دي سوز انترفاس. وي سي بون. قلنا عندي دي فيلان قلنا كوم سي دي سويتش فيرتوال نيشان. وقبل كي كنا نديرو باغ اكزومبل ان سويتش لان ان سويتش لان دو نبوندو بيناتهم اون كومونيكاسيون بدون ان روتر بصح كل سويتش منهم يروح ان بور فيزيك. بصح بيسكو هنا كاين غير بور واحد فيزيك لا غير فيه سويتش واحد صافي غادي نكريو دي بور فيرتوال تاع الفيلان 5 بور فيرتوال تاع الفيلان 10. كي راح تكون هاد البور فيرتوال راح تكون بازي على لو بور فيزيك هذاك اللي بين لو سويتش تاعنا و لو روتر تاعنا. هذاك لو بور فيزيك اللي هو اف 0/1 فيه هذاك لو بور غادي نديرو دي بور اخرين فيرتوال. شحال نجي انت اف 0/1.5. هنا اش غادي نديرو غادي نديرو اونكابسولاسيون كامل تاع دوت ان كيو 5. معناتها هنايا هادي هنا فيها لو بور زدنا اون انكابسولاسيون النون تاعها دوت ان كيو. دوت ان كيو معناتها دوت هي بالانجليزية بوان ان كيو. بوان ان كيو هي شنو هي لا نورم تاع لي فيلان 802.1 كيو. كنت تحوزو عليها دروك لا نورم 802.1 كيو تلقاوها هي فيلان انكابسولاسيون دو فيلان 5. غادي نعطوها لادريس اي بي تاع لا باسريل اللي لدينا مع لو بي سي تاع اللي في الفيلان 5. اي بي هاد لو ماسك تاعه 955 اكزيت. غادي ندوي دروك لا ميم شوز بالنسبة للبور الزاوج تاع البي سي 2. ندوي له ان بور في فيرتوال FA 0/1.10 ثاني ندوي له الانكابسولاسيون اكسيتيرا. انكابسولاسيون دوت 10 IP at 16.10.1 955 0 اكزيت. اوكي سير. دروك كملنا مع لا كونفيغوراسيون دي روتر كليون روتر مع سويتش كليون. شغل كونفيغوراسيون دي انترفاس فيزيك فيغ لو سويتش كليون. هنا كملنا مع لي انترفاس فيرتوال. باقي كونفيغوراسيون دي انترفاس فيزيك. هنا une interface physique اللي face Ethernet 0/1 int f0/1 نشعلوها لو شات داون. وهنايا غير باش نافيشو فوق افيشي لي زادريس اي بي اوبتيني دوبي دي ار سي بي باسكو دي ار سي بي مانيش بلي هنا راح يطلع لنا غير اللي انا ديجا كونفيغوري دو شو اي بي انت بي ار بمعنى بريف. درنا غير انا نكونفيغوري على لي انترفاس فيرتوال. وهنا نبداو بلي دي ار سي بي بصح مازال مداش لادريس اي بي.
اوكي ماشي مشكل ماشي مشكل. نديرو اكزيت صح. مورا هادي هنايا تنقولك هاد الكونفيغوراسيون دي زاسي اكسس كونترول ليست. بون لي زاسي اكسس كونترول ليست ولا ليست دي كونترول داكسي. هادي شنو معناتها؟ معناتها كيما نقولو حنا الفلتراج. كاين دي زادريس نبغي نوتوريزيهم باش يكونيكتو مع لي ريزو، دي زادريس نبغي نعطيهم لي زوتوريزاسيون، كو سوسوا تكون ادريس تاع ان ريزو تاع ان سو ريزو ولا تكون ادريس تاع اون ماشين لا ميم شوز. حنا داك الشيء غادي نديروهم على حساب لي فيلان، غادي نوتوريزو لي دو فيلان باش يكونيكتو مع لي ريزو. غادي نديرو غادي نبدل غادي نصنعو قبل دي ليست داكسي اكسس ليست لو نون تاعها لو نيميرو تاعها بيرميت شيت بيرمي اوتوريزي 5 اوتوريزي لادريس ريزو هادي اللي عندها الماسك انفيرسي. ماشي الماسك نورمال، الماسك انفيرسي. الماسك انفيرسي شنو هو الفرق اللي بين 255 255 255 255 مع لو ماسك تاع لو سو ريزو تاعنا. يعني اش غادي تجينا؟ غادي تجي الفرق بينات غادي يجي 000.255. هنا صنعنا une liste de VLAN 5. غادي نديرو لا ميم شوز، نصنعو une liste de VLAN 10. عندها النيميرو تاعها 2، الادريس ريزو تاعها 10 7 صح. ان شاء الله واش غادي نديرو؟ غادي نديرو لا كونفيغوراسيون ديال نات نيتورك ادريس ترانزليشن. هادي هنا كونفيغوراسيون ديال نات غادي تكون فيها شنو هو نات؟ هو البروتوكول اللي يدير لا ترانزلاسيون بين لي زادريس اي بي بريفي تاع لو ريزو بريفي تاعنا مع لادريس اي بي بوبليك اللي عطاها الفورنيسور داكسي تاعنا. اش راح نديرو؟ غادي نديرو اي بي نات انسايد زعما دي كوتي انترن من الريزو انترن تاعنا سورس تاعنا ليست ليست لا سورس هو ليست انترفاس اف 0/0. هادي شي درنا من الادريس اي بي، الادريس اي بي تاع النات للريزو انترن تاعنا. لا سورس تاع ليست الانترفاس اللي غادي تكونيكتي معاها تكونيكتي مع الانترفاس 0000 هي اللي تعمل الروتر تاعنا للريزو اكسترن. غادي نديرو لا ميم شوز بالنسبه لا ليست 2 اللي ديجا صنعناها. هاكا شي درنا ربطنا لي ليست داكسي تاعنا باش يكونيكتو مع شغل كوم سي اوتوريزينا الريزو لوكال تاعنا باش يكونيكتو مع الريزو اكسترن. صح. هذا واش غادي نديرو؟ l'activation des interfaces et sous-interfaces virtuelles et physiques donc avec le NAT, le protocole NAT. غادي نبداو قبل بلي زانترفاس فيرتوال غادي ناكتيفو فيهم لو نات تاعنا int 0/1.5 ip not inside زعما هادي تاع الانترفاس تاع الكوتي انترن تاعنا inside exit. غادي نروحو للانترفاس فيرتوال int f 0/1.10 ip not inside exit. دونك غادي نكونفيغورو الانترفاس فيزيك تاعنا اللي راهي تاع الكوتي اكسترن تاعنا اللي راهي الانترفاس فيزيك اللي بين الروتر كليون تاعنا ورايحه للريزو اكسترن تاعنا. هاد الانترفاس شتا هي int f 0/0 ip not outside خارجي exit. Ça c'est bon. L'activation des interfaces et sous-interfaces avec le NAT. Donc غادي نديرو غادي نونجسترو اللي خدمناه في الروتر تاعنا باش نديروها ندو WR. نورمالمون دار الانجسترمون تاعه دابا باش نتاكدو بلي كل لو كوتي كليون راهو كاع كونفيغوري. غادي نديرو ان سامبل بينغ entre le PC1 et le PC2 ping
16.10. Bon, maintenant le paquet de غادي يروح تاع ARP. Le deuxième paquet c'est bon. Le ping رايح له داك نعاودو غادي يوصلو ل 3. C'est bon. باش نتأكدو نعاودو ندوزو من البي سي 1 ping 5.10. C'est bon. Pour le moment le côté client راهو bien et comme il faut. Donc غادي نروحو la configuration du cloud. Configuration du cloud غادي نروحو نحلو الكلاود تاعنا config نروحو DSL. في DSL عندنا الموديل code غادي ندير la relation avec le port internet fast internet 9 نديرها add. C'est bon. donc غنتأكدو باش نكونفيرمو اللي راه نيشان فيريفي سي لو بور انترنت فاست انترنت 9 اي دي اس ال. دي اس ال سي بون صح. دروك غادي نحلو الروتر تاعنا اي اس بي نديرو الكونفيغوراسيون تاع الروتر اي اس بي. نصورنا هنا نيبل كونفيغ تاعي غادي نديرو هنا الاماميين دوك اللي قلنا ديزاكتيفو بهم السيسلوك ديجا انا كاتبينهم ديجا بلاين 0 login 5 exit. صح. l'étape اللي موراها شكل قالك l'étape 5 الكونفيغوراسيون ديال الانترفاس router ESP مع الكلاود. هذه الانترفاس اللي عندي الروتر ESP مع الكلاود هي الانترفاس 0 سلاش فاست انترنت 0 سلاش 0 init f 0 سلاش 0. هادي اش غادي تكون غادي نعطوها كيما نقولو لا باسريل ديال الانترفاس هي الباسريل اللي غادي يكونيكتي منها لو كليون تاعنا. غادي تكون عندها باسريل تاع ادريس اي بي بوبليك اي بي 41 10 24.1 255 هذه لا باسريل اللي غادي يكونيكتي منها للروتر كليون تاعنا. بون غادي نديرو نو سي دي بي مغاديش معاه معناتها بلي هاد الروتر تاعنا مغاديش يدير لي ديفيزيون مع لي روتر الاخرين الفوازين الروتر كيما نقولو فازان تاع اللي حداه مغاديش يرسل لهم دي كيما نقولو برودكاست لي ديفيزيون فيغ لي ريزو الاخرين. غير هما اللي يرسلو له وما يرسلوش لي ديفيزيون هو ابار الا بغا يعطيهم هو لادريس اي بي حتى توصل لا روكات ديال لا دوموند اللي خاصهم يديرو لادريس اي بي عاد باش يعطيهم هو لادريس اي بي. صح. نشعلو البورت تاعنا نو شتداون اكزيت. صح. سي بون درنا لا كونفيغوراسيون ديال الانترفاس روتر اي اس بي مع الكلاود بلا نديرو كونفيغوراسيون ديال دي اتش سي بي تاع اي اس بي سي بي دي ادريس بوبليك. غادي نديرو اي بي دي اتش سي بي هذا راه ميم كونفيغوريناه في لو بور تاع لو روتر كليون يقول له غادي يدي الادريس اي بي بصح غادي يمشي في دي اتش سي بي بول بمعناتها ان فلاش ادريس اب شي يسموها البول كليون. هذا النوع تاعها تفوت مع ان عندها ان باسريل كيما نقولو ديفولت راوتر باسريل تاع 41.110.24.1 l'adresse réseau تاعها شتاهو نيتورك l'adresse réseau تاعها 41.110.24.0 والماسك تاعها 255 دي ان اس اللي غادي تعطيه لنا شتاهو دي ان اس سيرفر 8.8.8 و اكزيت.
هنا كونفيغورينا الكوتي DHCP تاع الروتر تاعنا. هاد الروتر غادي يولي يخدم لو رول دان سيرفر DHCP دي زادريس IP بوبليك. هاد السيرفر غادي يمد دي زادريس من هاد الريزو ابار اون ادريس هي الادريس تاع التصريح IP DHCP exclude address قلنا ابار الادريس تاع التصريح. دروك نديرو لونجسترمون تاع الخدمة تاع الكونفيغوراسيون تاع الروتر ESP دو WAN و exit. نديرو show IP route. دونك غادي نشوفو بلي رانا ديجا مكونفيغورين لادريس ريزو تاعه ومكونفيغورين الباسورد تاعه. صحيح سي بون. دونك نروحو la partie 2. La partie 2 il y a câblage et configuration du côté serveur مع ESP. صح ندوبلو câblage le serveur DNS. bon مثلا غادي نديرهم دروا لاخاطرش لي زيكيبمون راهم ديفيرون دي تيب ديفيرون. serveur DNS غادي نديرو فاس اثرنت 0 مع فاس اثرنت 1/0 مع الروتر. هنايا ندير لو سيرفر ويب HTTP فاس اثرنت 0 يروح للبور فاست اثرنت 1/7. ودوك نفهمكم على درنا 1/7. صح الاولى في الدي ان اس درنا 1/0 نورمال بيسكو لو بريمي بور و 1/7 داك نقول لكم علاه نوصلوا للاضافه تاعها. نبداو دوك بالكونفيغوراسيون دي زادريس سيرفر. غادي نبداو بالسيرفر دي ان اس تاعنا دي زادريس IP statique 8.8 slash 24 555.0 gateway 8.1 و DNS 8.8. صح نروحو للكونفيغوراسيون تاع الادريس دي سيرفر HTTP. اش غادي تكون 10.10.10.2 الماسك تاعهم سلاش 24 255.255.0 gateway 10.10.10.1 و DNS 8.8.8.8. c'est bon. درنا لا كونفيغوراسيون ديال الادريس. دروك نديرو كرياسيون دي فيلان. دروك غادي نكسبليكي لكم علاه درنا هذا هنا لو بوان عند الان سيت. اش غادي نديرو دي فيلان. الفيلان هنا غادي تكون بار بور. هنا في الفيلان اللي درنا هنا كاين بار ادريس اي بي بصح غادي نديرو بار بور. لو بور من الان من فاصلة 1/0 حتى 1/6 غادي يكونوا تاع لي سيرفر دي ان اس. حيت ليكزومبل تاعنا دي ان اس سيرفر دي ان اس واحد بصح سا ديبون بعد من القدام نبغيو نزيدو دي سيرفر دي ان اس اخرين كل واحد يبلاصيهم بصح في لابلاج تاع ديبور من 1/0 حتى 1/6 من 1/7 حتى دوك نعرفو حتى نديرها هادو غادي يكونوا 1/7 1/15 دوك غادي يكونوا تاع دي سيرفر HTTP سيرفر ويب. ما علينا دوك ندوزو في لا كونفيغوراسيون كوتي. صح خرجنا كونفيغ تي نصنع دروك لي فيلان كرياسيون دي فيلان. غادي يكون فيلان 8 و فيلان 10. فيلان 8 تاع لي سيرفر دي ان اس فيلان 10 غادي تكون تاع لي سيرفر HTTP. فيلان 8 UP app ou 8.8.8.1 255 exit. غادي نديرو على فيلان 10 int فيلان 10
هذا لي باسريل exit. Donc nous la relation des VLAN avec les ports physiques. Ça غادي نبدل le VLAN تاعنا غادي تكون فيه les interfaces تاع les ports physiques مع les VLAN. range قبل كنا ندوي بلي بور واحد غادي نرونجي دي بور f1/0 من 0 حتى ل 6 switch port mode access spanning then access switch port access VLAN width ou spanning tree port fast. هذه اللي درناها pour passer directement vers le spanning tree sans passer par les codes et l'apprentissage, listening and learning state. Alors, puisque nous utilisons aucun autre commutateur, puisque هادو هما كاع لي بوان عندنا مغاديش نزيدو نتعاملو دي سويتشات اخرين معاهم ولا غادي يكون هادو ديالك يدخل لهم ديالك بلا ما يضل يتصنت اللي راه الا كاين شي واحد اخرين ولا هادي ديريكتومون رانا كونفيغورينها ديريكتومون. سبانين تري هذا ان بروتوكول يدير دو بلوكاج دي بور pour empêcher la formation de boucles. شمعتها par exemple كاين لي بور اللي يقولوا كيما نقولوا غادي يرسلوا دي ركات يرسلوا ما يحبسوش بلا ميم ركات تقعد ترسل هادو هنا غادي يسبوا لنا دي بروبليم. هاد لي بروبليم يقولوا لي بوكل باش هاد البروتوكول سبانين تري هو اللي غادي يبلوكيهم يبلوكي هاد كي يشوف بور يدير على لو ميم ترافيك يقول غادي يكرر فيه راح يبلوكي هذاك لو بور. صح نو شت داون exit. donc ندير la même chose بالنسبة ل VLAN 10 غادي يكون فيه int range من فاس ethernet 1 من 16 حتى ل 15 هذا تاع لي بور تاع لي سيرفر HTTP switch port mode access switch port access VLAN 10 3 for fast no shutdown و exit. donc نجيسرو الخدمة تاعنا WWA كملنا على configuration des routeurs نديروها configuration du serveur DNS. configuration du serveur DNS نروحو service DNS نردوها on غادي نفني لو سيت تاع اليونيفرسيتي تاع ماسكا URL تاعها يعني ماسكا l'adresse IP تاعه هو نفس l'adresse IP تاع لو سيرفر HTTP تاعنا 10.10.10.2. كملنا على سيرفر DNS نروحو للسيرفر HTTP في السيرفر HTTP و سيرفيس HTTP صحراهم نروحو للإندكس هنا فيها الكود HTML وانا بغيتي تتعلم HTML غادي نخليكم في الديسكريبسيون دي ليان فيهم زعما نقولو دي كور دي فورماسيون HTML. حنايا غادي نديرو هادي الزيادة هنايا في بلاصة هذا السنتر تكست راه سنتر راه بالبلو هذا طاي كبيرة شوية راه كتبان سيسكوب هكا بالتفاصيل نكتبو هنا université de ماسكارا نديرو سيف. صح هادشي معناتها بلي السيرفر HTTP تاعنا فيه باج اندكس. هادي لاباج الأولى كي نكتب URL www في DNS يدينا للسيرفر السيرفر يطلعنا هاديك لاباج اللي هو كاين université de ماسكارا من أي بيسي ندخلو نروحو للبراوزر
نديرو البراوزر ندخل www.mascara.dz صبروا له ما كنت تصوني غادي تلقى عن ترافيك راه يمشي يفوت DNS و DNS يعني مليح نبداو باش نأكسيديرو هاد لابروسيدور نقدو هنا بالوقت نأكسيديرو لابروسيدور نعرضو عندنا سيت ديال اليونيفرسيتي دو ماسكارا لي بي سي نديرو ميم شغل بيزيك البي سي ديالنا غادي تطلع لنا بالخف باسكو سايدير الروتر سيعرف لو شيمون هذاك السيرفر سي بون بور لو مومون صاير نكمل لي تي بي تاعنا درنا ليسي شدنا في لي تي بي كاع كيما نقولو خلاصة الكونكلوزيون كاع شدنا في التي بي كونفيغورنا لو كوتي كليون كرينا لي فيلان درنالهم لي زاسير تاعهم كونفيغورنا لو روتر كليون كونفيغورنا فيه بلي غادي يدي اون ادريس اي بي لي غادي تجي بوبليك من عند الروتر اي اس بي كونفيغورنا الاي اس بي le routeur ISP configuré فيه لو كوتي مع لي سيرفر configuré فيه تاني لو كوتي مع لو كليون اللي غادي يمد une adresse IP publique le client avec le protocole DHCP ou donne le test de la connectivité entre les deux PC ثاني donne le test باللي le site web l'accès internet هنا راه يخدم بيان ودخلنا un site web externe وطلعت لنا لا كونيكسيون فيه طلع لنا لو سيت ويب دو لونيفرسيتي دو ماسكارا بون هاكا نكونو كملنا لو تي بي تاعنا سي فري كان هذا تي بي طويل مي ثاني كانو فيه صوالح ملاح بزاف لي زانفورماسيون كانو فيه استفادينا منهم كاع اللي عنده شي كاسيون يحطها لي في كومونتير ولا يكونتاكتني بار ايميل ولا السوشيال ميديا نورمالمون غادي نديرهم في الديسكريبسيون و بون هذا لا فيديو هذه نديرها بالعربيه بليطو بالدارجه مي غادي ان شاء الله ندير لها اون فيرسيون بالفرونسي اون فيرسيون بالانجلي ان شاء الله بروشين ان شاء الله يا ربي والسلام عليكم الجماعه ولا عندها شي كاسيون